بين كتيبتين من معسكر عمر بن سعد، أحدهما يتكلم عن شجاعة علي الأكبر قائلا: كان عم أبو فاضل بالحرب يرعب. كان عم أبو فاضل بالحرب يرعب، ولو شاف المعسكر من بعد يشرب. كان عم أبو فاضل بالحرب يرعب، ولو شاف المعسكر من بعد يشرب. علي وجد علي وعم القمر عباس زلموا بالحرب ما صح لواحد ند. علي وجد علي وعم القمر عباس زلموا بالحرب ما صح لواحد ند. الأكبر هاشم وشيك الضمن يصول. الأكبر هاشم وشيك الضمن يصول. الله يتراجف زعل بالحومة مني يهد، لا كظم استحد لا وصله للسيف برقاب الزلم لما دخل يبرد. لا كظم استحد لا وصله للسيف برقاب الزلم لما دخل يبرد. خضاها بحيله قود ولا تعب لا هاد. خضاها بحيله قود ولا تعب لا هاد. يبس ريج المعسكر ما لحق يلبث. عم ريجك يبس وتوريده من رجليك، واحد كظ الاخر قام بي ينشد. هم ريجك يبس وتوريده من رجليك، واحد كظ الاخر قام بي ينشد. هم عندنا زلم قادتنا موجودين، جرعه منين ونوقف لجد بجد. هم عندنا زلم قادتنا موجودين، جرعه منين ونوقف لجد بجد. ورطوا بيها طحنا الوجه نطيوين، لا جد مليعين وحتى بي نشرد. سهله المعركه وما حاسب لها حساب، برمشه عين يقضيها الزلم ويرد. مثل سحفه بهوى هذا المعسكر هيج. من يشوف الأكبر لا تظن يركض، من يشوف الأكبر لا تظن يركض. أحسنت، بارك الله فيكم، شرفتونا وحياكم الله وما قصرتم.